بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم انا مانيش مولف انا ندير فيديوهات هادو، بصح اليوم ندير واحد. اليوم حبيت نديرو سبيسيال لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي. من ضمنهم هذا سي حجار اللي كان وزير. حجار وحجر صح، ماشي حجار صنب هذا الوزير هذا. من 2015 حتى 2019 هو وزير التعليم العالي والبحث العلمي. نورمالمون انت كي كنت وزير تما تبدل وزير التعليم العالي وبحث السرقات وبحث ليسكروكري. فهمت نقول لك ليه؟ باسكو انت حطمت مستقبل كل الاطارات الجزائريه، كل الاطارات الجزائريه. كيفاش؟ انت ولادك تبعتهم افيك بورصه ليترونجي، تعطي لهم بورصه ليترونجي، تديهم تقريهم في فرنسا بصوار الشعب الجزائري هكذا، افيك و سون باك، بالباك ولا بلا باك. عندك 3 ولاد ونعرفوهم في 3 بعتهم ليترونجي افيك بورصه ليترونجي. يا واحد الكريمينال. حنا ولادنا طفله ديال باك ماتيماتيك. تعرفوا شنو ماتيماتيك؟ 14,30 دو موين في الباك، 17,5 في لا ماتير ماتيماتيك، و 17 في الفيزيك. تجي دير لها لورينتاسيون نتايا، دير لورينتاسيون، دير لها الزراعه، دير لها الفنون التشكيليه، دير لها الجامعه الاسلاميه. هادو هما لي ماتيماتيك تاعك. هكذا الناس تقرا المات باش راح دير الفنون التشكيليه. هذا هو. هكذا نتوما هكذا تخدموا في الوزاره تاعكم. اقسم بالله نقول لكم حاجه، وزاره التعليم العالي، اني نهضر مع وزاره التعليم العالي ان شاء الله بربي يشوفوني. اقسم بالله هي اللي يدير في التوجيهات هذه ولي زوريونطاسيون هذه، غير يا اما بواب يا اما والله ملي خلق ما شاف الجامعه، والله ما يسعى علاقه مع الدراسه. الدراسات كاع ما عندوش علاقه بهم. كيفاش انت واحد يقرا مات تعرف شكو سيك ماتيماتيك فيزيك سي لا تكنولوجي. هذاك هو راس كل الاختراعات. تبعتو تقول له روح دير الزراعه، دير باك 14,30 تقول له روح دير الزراعه، روح دير الفنون التشكيليه. وانتم ولادكم تبعتوهم من ليترونجي هكذا. نطرح سؤال عليك سي حجار هذا، سي حجار هذا. ان شاء الله ينحيو لك راسك في الحبس، ان شاء الله ينحيو لك راسك في الحبس. الام دي سي كوا؟ انا عييت نفهم الام دي هذه اللي درتو نتوما سي كوا؟ سي كوا الام دي؟ ليسونس ماجستير دكتوراه يا اخي، هكذا نورمالمون سي كوم سا الا كان راني فاهم. بصح لي 3 زون اللي يقراو سي كوا؟ سي كوا؟ ni licence, ni magistère, ni doctorat. C'est quoi? C'est quoi ce diplôme LMD? C'est quoi? وش هو؟ فهمنا فيه وش يخدم هذا؟ كلي لا فالور تاعو؟ وش هو المستوى تاعو؟ وش يخدموا به هذا LMD؟ وش يديروا به؟ سابوطيو توت ان جينيراسيون، تاع 30 طون سابوطيتوها رديتوها بكل تصرح. دير باك مات تبعتو للزراعه، يدير باك سيونس تبعتو للحفاف. واللي يدير باك لاتر بديش وين تدوه؟ تدوه يدير ماسو، ولا تديوه يقشر دلاع؟ ديروا له فورماسيون في كيفاش يصير الصبابط. التعليم العالي والبحث العلمي، التعليم العالي والبحث العلمي. انت اللي مولف تقول لهم انا واش ندير بالبري نوبل؟ باسكو واش تعوجك وما تعرفش كاين لا فالور تاع لو بري نوبل. واش تعوجك وما ماكش عارفو خلاص سي كوا؟ والله العظيم ما عم بالك واش هو لو بري نوبل. سي كوا ان بري نوبل؟ سي كوا؟ والله ما عم بالك واش هو، اقسم بالله ما على بالك به. باسكو لو كان جيت تعرفو والله ما تقول عليه انا ما نحتاجش بري نوبل. انت ما تحتاجش بري نوبل تاع بري نوبل يجيبوه الرجال، يجيبوه الناس العلماء يجريو عليه 30 40 سنه باش يجيبوه. تجي تقول انت من هاو انا ما عندي ما ندير بري نوبل. انت ما عندك ما دير بري نوبل يا زيتك حتى تاع بري نوبل. نحلف عليك حتى بالك والله ما تسعى الباك يا سي حجار، صافي الله ربي والله بالك ما تسعى. هيا زيد ديروا لي زوريونطاسيون للناس هكذا دو سيت فاسون. هكذا ديروا لي زوريونطاسيون تاع لي زيتيدون تاعنا حنا. الطفل يقرا يتعب حتى يبات ساهر الليل كامل والنهار كامل، او بو دو 9 موا
وهو يجبد ليل ونهار، مات ولا سيونس ولا تكنيك ولا مات تكنيك، يجيب لا موين تاعو كتر، تقول له روح دير الفلاحه، يروح يدير الفلاحه. هذا ماتيماتيك يدير الفلاحه يا اخي، يروح يدير الفنون التشكيليه، ماتيماتيك تقول له روح دير الفنون التشكيليه. هذا هو البروغرام، هكذا تعرفوا تبروغراميو لا ديغراداسيون ا لون تيرم، تحطيم على المدى الطويل. وانتم ولادكم بعتوهم ليترونجي، نتوما بلادكم اعطيه بورس من دراهم الشاب، وبعتو روح يقرا برا صون باك بالك، وما ما بغي كان باك بالك والله ما يساع حتى ديز دو موين، صافي الله ربي. حنا ولادنا يدير باك مات تكنيك ولا مات ولا يدي 14 15 راه دير الفلاحه انت، تدير الفلاحه، تدير الفنون التشكيليه، تدير. وانت بنك بعتو ليترونجي يدير فورماسيون في ليترونجي بصوره الشاب. هذا هو التعليم العالي والبحث العلمي تاعكم، هذا هو اللي تعرفوه نتوما، واحد لي سابوتار. واش نقول لكم؟ نوكلوا عليكم ربي ونطلب، شوف، نطلب من وزير البحث العلمي هذا اللي راه درك ولا اللي يجي من بعد يعد النظر في هذه التوجيهات، باسكو التوجيهات هذو اللي راهم يديروا سيرتو تاع العام هذا اللي شفت انايا السنه هذه تاع 2019 كارثه، كارثه عظمى، كارثه. واحد باك مات 14,30 تقول له دير الفنون التشكيليه، تبعتو يدير الفنون التشكيليه. وين رايحين ديروا نتوما لي زانجينيور؟ وين رايحين تفورميو لي شيرشور؟ كيف رايحين ديروا؟ شو البحث العلمي اللي تسميه انت بحث علمي؟ سي كوا البحث العلمي عندك انت؟ شو عندك انت البحث العلمي؟ واش عندك انت؟ نطلب منهم ينحيو هذا التوجيه هذا، وكي توجهوا الطلبه اعطيوهم التوجيه الصحيح، اعطيه في لافيليير تاعو، اعطيه في الماده تاعو، اعطيه في الاختصاص تاعو، فهمت؟ اعطيه في الاختصاص تاعو. متقصروش بالناس، متقصروش هادو ولاد الشعب الجزائري. ما نهضرش على تاعي برك، نهضر على الشعب الجزائري، ولاد الشعب الجزائري. هادو هما الاطارات الجايين، وهادو هما لي شيرشور الجايين، وهادو هما الاعمده الجايين. هادو هما اللي جايين، مالكمش نتوما ومناش حنا. هادو اللي جايين، وهادو اللي يخدموا البلاد، وهادو اللي يطلعوا البلاد. نطلب من المؤسسه، من وزاره التعليم العالي والبحث العلمي، اعاده النظر في الالم دي هادي، في هادي لي زوريونطاسيون، في لي كوطا هادو اللي قاعدين يمدوا فيهم، كو سو سوا تاع لا ميديسين ولا تاع مانيش عارف ولا مانيش عارف، ديروا بالكوطا ديروا، فهمت؟ هذه كلها ريفوار، هذه كلها لازم تتعاود. كل عبد يا عباد الله، كل عبد عطيولو لا سبيسياليتي تاعو، اعطيوه الاختصاص نتاعو، ما تخرجوش من الاختصاص تاعو. سي حجار كنت والي، من بعد طلعت سفير، ومن بعد طلعت وزير من 2015، وانت والي، وانت وزير التعليم العالي والبحث العلمي حتى 2019 خلصتيها في الحبس، باسكو هادو ولاد الناس خرجوا فيك، ولاد الناس اللي خرجوا فيك. موجود بالمعرفه، دير الاخر بالمعرفه، لا ليسونس بالمعرفه، الاخر بالمعرفه. كي تحب واحد عنده 10 دو موين، تديه وين حبيت انت، اللي ما عندوش تديه وين حبيت انت. نطلب من وزاره التعليم العالي والبحث العلمي اعاده النظر في السيستم يونيفرسيتير من الاول والاخر، دو ا زد. Il y a à revoir, il y a à revoir, il y a à revoir, c'est une catastrophe, c'est une catastrophe, il y a à revoir le plus vite possible. Ne perdez pas de temps, ما تضيعش الوقت، باسكو شاك اني كاينين بروموسيون، شاك اني كاينين بروموسيون في الجامعة. ان شاء الله لاني بروشين يروح كل واحد يروح لافيليير تاعو، كل واحد يروح لبلاصتو. شي واحد يدي مات باك مات تدي تبعتو الزراعة، واحد يدي باك سيونس تبعتو الفنون التشكيلية، واحد يدي. مي سي با بوسيبل، مي سي با بوسيبل، سي با بوسيبل. وين رايحين بيها؟ وين رايحين بيها؟ وين رايحين بيها؟ فهموني وين رايحين بيها. فاتت الرداء هي، فاتت لا ميديوكريتي هي، فاتت. مي سي انكرويابل، اي سي انكرويابل. سي با فري، سي با فري. هادو سي دي فيتور كادر، هادو سي دي فيتور شيرشور، هادو هما اللي يطلعو البلاد، هادو هما اللي يهزوها. عطيه كل واحد، عطيه لا فيليير تاعو، عطيه كل واحد
كل واحد أعطيه الاختصاص تاعو، خليه يطلع، خليه يافونسي، خليه ينفونتي، خليه يروح يدير لي ريشيرش في الماريكان، خليه يطلع بلادو. اي لي زيتود هما الصح، لي زيتود هما الصح. القرايه هي الصح، هي اللي تطلع بلاد، هي اللي تطيحها. كاينش حاجه اخرى غير القرايه اللي تطلعها، هي اللي تطيحها. بلاد تحب تطلع لازم التربيه تاعها تكون بلاصتها. كي نقول التربيه ماشي التربيه تاع التربيه تاع التربيه، يعني التعليم. التعليم هو الصح من الابتدائي حتى المتوسط للثانوي للجامعي. Le système universitaire, c'est de la pourriture. C'est de la pourriture. Le système universitaire, c'est une poubelle. C'est une poubelle. Il est à revoir le plus tôt possible. يعني يكون ديروا مزية، دير مزية الوزير هذا ولا اللي يجي، ولا دير مزية بدا بها هي الأولى، بدا بلي زوريونطاسيون باسكو شاك اني كاينين بروموسيون اللي تدخل. بدا بلي زوريونطاسيون هادو، الفو إليميني هاد لانارشي، هاد بوخلايط هذا، هاد الحقرة هادي. واحد دير مات دير العلوم الإسلامية، واحد دير سونس دير الفنون التشكيلية. ان شاء الله العام الجاي لا رونتري تاع العام الجاي ما نشوفوش هاد لي زوريونطاسيون بيدون، لي زوريونطاسيون بوبيل. الوقت هو يضيع. شاك اني تروح اون بروموسيون، شاك اني اون بار اون بروموسيون، شاك اني نوضرو بروموسيون تاعنا تاع لي زيتيديون، شاك اني نوضرو بروموسيون كل عام. مالو الشيطان، خافوا ربي. ايوا تسدي ولادك تقري في فرنسا، وحنا تاعنا حنايا تجي تسدي تقول له روح دير الفنون التشكيليه، واحد داير ماطي روح دير الفنون التشكيليه. واش عيب عليكم؟ ولا اليهود الاحتلال لا دارها، الاحتلال والله ما يدير هادشي اللي يديروا فيه نتوما. هاي القاري ما طبيعته خليه يروح يدير تكنولوجي، يدير جو سي با، يواصل في لي ماتيماتيك نتاعو، يدير جو سي با. كاين دي دومين كاين سورتو ليك نتوما الطلبه تاع الليسي اللي رايحين للباك، باسكو هادو اللي طلعوا سي تروطار. بصح نتوما الطلبه اللي جايين للباك تخليوهمش يدزوك كوش دروات، لازمش تروح كوش دروات، تروح في لافيليير تاعك، تروح في الدومين تاعك. تخليهمش يبعتوك قاري سيونس ولا قاري ماط يبعتك تروح دير الفنون التشكيليه. نتمناو من الحكومه الجايه ولا من الوزير الجاي إعادة النظر في تو لو سيستيم يونيفرسيتير، تو لو سيستيم. كي هادو لي ديبلوم تاع لالام دي اللي يديرو فيهم، انا مانيش فاهمهم. انا داير جامعه في 80 مانيش فاهم انا لالام دي هذا سي ليكيفالون دو كوا ولا سي كوا، ولا مانيش عارف حتى واش يخدمو به هذا. اون ليسونس لا ماجستير لا انجينيور لا واش هو هذا لالام دي؟ سي كوا سا؟ سي كوا؟ كيسكو فو فيت؟ جيبو تختاروا، يجيبوا واحد حاشا السمع يجبح حمار يديرو يحطو فيه، يحطو وزير التعليم العالي والبحث العلمي. وزير التعليم العالي والبحث العلمي سي ان دكتور، سي ان شيرشور، سي ان جو سي با، سي ان كراك. سي واحد عنده في الراس، واحد يسي سكيل واحد اللي عمبالو يكوني لونيفرسيتي، يكوني كاسكو سي لي زوريونطاسيون، يعرفو شويه لي فيليير، يعرفو شويه سي كوم سا. نتمناو ان شاء الله نطلبوا من الوزير التعليم العالي والبحث العلمي اللي يزيد يجي ان شاء الله يبدا بهذه الاولى، هذه لي زوريونطاسيون الاولى، باسكو شاك اني كاينه بروموسيون تدخل. il faut faire vite et sauver ce que vous pouvez sauver. والسلام عليكم.